Аллахьэу гукӏэгъушӏэу гукӏэгъу зыхэлъым ыцӏэкӏэ тыублэн. Мы гущыӏэу къэсӏотхэр тикӏэлэ, типшъэшъэ ӏэтахъохэмэ афэсэгъэхьы. Тихабзэ кӏуачӏэу хэлъыр тигъашӏэ лъэмыдж. Тицӏыфыгъэ илъагъо тисабыйхэр тещагъэу тшӏэным тыфэлажьэ, ари тэркӏэ насыпышху. Щыӏакӏэ хьаулыемрэ псэукӏэ ерыуаджэмрэ шъуакъыхэкӏи ыпэкӏэ шъуплъ. Шъуишӏэныгъэ хэжъугъахъу. Щыӏэкӏэ дахэм шъуфэбан. Гуетыныгъэшхо шъухэлъэу шъуедж. Лӏыгъэрэ пытагъэрэ зэрэшъухэлъыр къэжъугъэлъэгъонэу шъуфаемэ, шъуиныбджэгъу еджакӏомэ апэ шъуитэу шъуедж, шъукӏу. Ахэри ар шъозгъэлъэкӏыщт кӏуачӏэри шъукъызхэкӏыгъэ лъэпсэшӏум къышъухилъхьагъэшъ, шъукъызэмыплъэкӏэу ыпэкӏэ шъулъыкӏуат. Шъуемызэщ, шъумыщын. Шъуищыӏакӏэрэ шъуипсэукӏэрэ лӏы фэдэу шъуфэбан. أعزائي الطلاب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم ندخل إلى درس جديد وإلى حرف جديد وغير جديد. الحرف أخذناه في الدرس السابق هو حرف الج، حرف الغ. وهالحرف الغ أحيانا بيلتفظ حرف ج. يلفظ حرف ج إذا إجا بعده أحد الواوين، الواو المفتوحة و أو الواو المضمومة و. أما مع بقية الحروف فيلفظ غ. اليوم سنلفظ حرف الج جو. جو، ج وواو مضمومة، جو، جو. طبعا له نوعين من الكتابة، مطبعي ويدوي. المطبعي في حرف كبير وحرف صغير، أيضا اليدوي في حرف كبير وصغير. إذا اجينا على اليسار بنشوف في طابة مرسومة، هالطابة تحتها كلمة أجواو، أجواو، أج باطن الكف، أج باطن الكف. وبيستعملوا أج أيضا أرض الدار، بس هاي مأخوذة من كلمة تركية إيف. أجواو ضرب الكرة. في لعبة بيقولوا له أجواو، بيقوم شاب بيضرب ايد بنت، البنت بتقوم تضرب كف الشاب، وهكذا في الشابشات. إذن أجواو طابة كرة، أجواو طابة أو كرة. الكرة الأصغر راغو، والأصغر عشقة، كرة الثلج عشقة. هون عنا نحن أجواو، أجواو كرة مثل football. على اليمين في كلمات جواش، جواش اسم بنت، جواش اسم بنت. إذا كمان بيجي زوجة الأمير، زوجة الأمير جواشة، جواشة بشم يشحوسة جواشة راوة. نسم يعني قواشرة قواش، هون قواش اسم. شاق أرض دار، شاق أرض دار. هون عنا في ميم بعد الشاق، هالميم في أرض الدار أو إلى، هون الميم ب إلى، المفعول به أو اسم مجرور، الام بدل على الاسم المفعول به أو الاسم المجرور بأحد حروف الجر. شاقم بالدار. مجاقوخ، تحته كلمة مجاقوخ. مجاقوخ له ثلاث كلمات مع بعضهم. ما مجاقوخ، ما ضمير الشخص الثالث في الزمن الحاضر. مجاقو، ماشخ، ماكو، مخ، مادة. أها، ما ضمير شخص ثالث. جق، جق له ثلاث معاني. المعنى الأول هو عرس، المعنى الثاني هو اللعب، المعنى الثالث هو الموقدة، أو بالشركسي بيقولوا له الوجق، وجق أو جق، موقدة النار. جق إذن له ثلاث معاني. والخيل الجمع مجاقوخ يلعبون. هون بيجي مجاق جق معناته يلعب، مجاقوخ يلعبون. زاد جاقوخ، زاد معناته معا سوية، بيجي سابقة في بأول الكلام ويدخل على جذر الكلمة. جق، ما جق، ما جق، أو زاد جق. السوابق تدخل على جذور الكلام. زاد جق، زاد جق، زاد معا، جق لعب، والخاء جمع. زاد جاقوخ يلعبون معا، زاد جاقوخ يلعبون معا، زاد العمل معا، ز كمان مع بعض، كمان مع بعض. ولكن راح يجوكم في الدروس القادمة متى تضع هذا ومتى تضع ذاك. زقرؤخ، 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 ز مع بعض. قرؤ اتفاق، قرؤا اتفاق. وكلمة اتفاق له معنى قديم، كلمة قديمة جدا، ويدخل في صلب التاريخ الحسي. قد، قد اتفاق، قد زدعشغ معناته اتفقوا. وكلمة قدش معناته مكان البيت الاتفاق، بيت الاتفاق، مكان الاتفاق، مثل حجش، مثل بشنش، مثل ورزش. إذن بيقولوا معركة قادش ما بين الحسيين والفراعنة، قدش، معركة قدش. بيقولوا قادش ولكن في الأصل قدش مع الاتفاقية. إذن اتفقوا هناك الحسيين والرمسيس الثاني، والقصة طويلة. زقرؤخ يتفقون، زقرؤخ يتز جمع، قرؤا اتفاق، والخاء للجمع والخيل للجمع، بصير زقرؤخ يتفقون مع بعضهم البعض. زقرؤخ. هون في زاد جاقوخ مرت معنا، معلش، زاد العمل معا مع بعضهم البعض، جق لعب، والخ للجمع، زاد جاقوخ يلعبون مع بعضهم البعض. النص هنا تحت يدج، اسم علم يدج. يمزش كمان اسم علم، اسم ولد. قواش بنت. ماج كمان اسم بنت. هاو جمعا مع بعضهم البعض شاقم دتخ. شاق الدار، شاقم بالدار، دتخ هم موجودون في الدار، دتخ في الدار. شوف، لكم في ملاحظة صغيرة، اللغة الشركسية لغة دقيقة جدا. في بتحسب بتقول دتخ، واقفين في الدار دسخ، جالسين في الدار دسخ، نائمين في الدار. إذن دتخ صفة لشيء واقف، لشيء واقف، للشيء النايم لا، للشيء الجالس لا. دت معناته الشيء واقفين، يعني واقفين على، يعني تشقدت معناته في شجر بالدار، شيء على شيء واقف. دتخ، إذن دت واقفا، دتخ جمع، والخي جمع، دتخ واقفين. آخر، آخر هؤلاء أقواوم ريجغوخ. آخر أقواوم ريجغوخ. آخر أقواوم ريجغوخ. آخر هؤلاء، أخذنا الكلمة سابقا، أقواوم بالطابة ريجغوخ، ريجغوخ، ريجغوخ. الري بي، كلمة ري وين ما إجا ري، تقريبا في شغلات تانية كمان، ولكن هون على الأقل ري، ري أو را بي، ريكواغ، قريكواجوغ، هو ريتخاغ، كتب بي، ذهب بي، ريسغ، سبح فيه، بي، ما في بي، سبح بي. مثلا ثوب السباحة، سبح ريجاكوك، ريجاكوك. إذن بواسطة ري أو ر، بواسطة جوج لعب، والكاء جمع، ريجاكوك يلعبون. آخر أقواوم ريجاكوك، هؤلاء بالطابة يلعبون. الترجمة الحرفية هيك، آخر هؤلاء أقواوم بالطابة يلعبون. لأنه مثل ما قلنا ومنكرر معلش، المفعول به، المفعول به والفاعل على طول بيتقدموا على الفعل. المفعول به والفاعل والاسم المجرور بيتقدموا على الفعل باللغة الشركسية. هكذا اللغة، اللغة تؤخذ كما هي بدون أي تعديل ولا أي نقاش. هيك والله. رجعوك. سوسي، سوس اسم بنت، اجى الياء بعده أيضا صار أو سوس سي زوزي مجاقوخ. سوس وزوز يلعبون، ما في مثنى، بدك في مفرد وجمع. إذا هون المثنى بدك تعمل جمع. مجاقوخ، ما ضمير الشخص الثالث المفرد، جق اللعب، والخاء للجمع، مجاقوخ. إذا يلعبون، يلعبون، مجاقوخ يلعبون. آخر زرجوخري أقواو. آخر هؤلاء زرى، زرى الذي، زرى الذي، زرى جوكر، زرى لمن بيجي مع الأفعال بصير معنا الذي، لمن بيجي مع الأسماء بصير ما التعجبية. زرى داخر، زرى آير، زرى جحر، زرى جاكر، بصير مثل ما التعجبية، ما أقصره، ما أطوله، ما أجمله، ما أقبحه، إلى هذا يعطي إذا إجا مع الاسم أو الصفة. إذن زرى، زرى لما بيجي مع الأفعال بشيل زرى جوهر الذي يلعبون به، زرى الذي جج اللعب، الذي لعب، خ خ الجمع لعبون، الأر التعريف، والياء، الياء هون واو كمان أيضا، أيضا أو واو زرى جكري، أو هؤلاء الذين يلعبون به أيضا الطابة. هاي الترجمة الحرفية للجملة زرى جوخري أقواو، زرى جوخري آخر، زرى جوخري أقواو. زجري زدجوخ، زج الكل، زج الكل، زجري الكل معا أو أيضا، زد جوخ، زد إلا معا، جوخ لعب، والخاء يزن يلعبون مع بعضهم البعض، يلعبون مع بعضهم البعض. زقرؤخ، ز طبعا مع، كمان مع، قرؤن اتفاق، قرؤن اتفاق. الكلمة المرادف في قرؤن هو قد، قد. زقرؤن اتفاق، أو قد زدعشق، أو زدعشق، زقرؤخ يتفقون مع بعضهم البعض، يتفقون مع بعضهم البعض. أعزائي الطلاب، منعيد الدرس بشكل سريع شوي مشان الكلمات ومشان القواعد، أن نعطي فسحة زمنية. جو، جو قلب، جو، جي و جو قلب، جو قلب. على اليسار أقواو، أقواو، أقو معناته باطن الكف وأو ضرب. إذن الطابة الذي يضربون بها في باطن الكف أقواو، أقواو كرة قدم، أقواو كرة أو كرة قدم. على اليسار قواش، قواش اسم، شاقم بالدار، مجاقوخ يلعبون، زد جاقوخ، زد معا، جاق لعب، والخي للجمع. إذن زد جاقوخ يلعبون مع بعضهم البعض، يلعبون معا. زقرؤخ يتفقون معا، زقرؤخ يتفقون معا. زد جاقوخ، عنوان النص تحت، زد جاقوخ يلعبون معا مع بعضهم البعض. يدج، يدج اسم علم أو اسم أيضا قبيلة، يدج. يمزش كمان اسم علم. قواش اسم بنت. ماج اسم بنت كمان. يدج، يمزش، قواش، ماج، آو، شاقم دتخ، آو جمعا مع بعضهم البعض. شاق دار، شاقم بالدار، دتخ واقفين أو في حالة وقوف، لأنه في دسك في حالة جلوس، دتك في حالة استلقاء، دتك إذن في حالة وقوف. آخر أقواوم ريجاقوخ، آخر هؤلاء أقواوم بالطابة يلعبون، أقواوم بالطابة يلعبون به كمان، بالطابة يلعب ريجاقوخ. سوسي زوزي مجاقوخ، سوسي سوس أيوة، زوز مجاقوخ يلعبون أيضا، البنتين كمان عم بيلعبوا. آخر زرجوخري، يعني وهؤلاء الذي يلعبون به أقواه الطابة. الترجمة الحرفية هيك: آخر هؤلاء زرجوخري الذين يلعبون به أيضا أقواه الطابة. زجري زدجوخ، زج الجميع، زجري الجميع أيضا زدجوخ يلعبون معا، زقرؤخ يتفقون معا. إذن يلعبون معا ويتفقون معا، يلعبون معا ويتفقون معا. هلأ منجي للكلمات الدرس. كلمات الدرس طبعا عنوان الدرس جو، جو يعني قلب. أقواو طابة، أقواو طابة، أقواو طابة. شاقو أرض دار، شاقو أرض دار. زد جاقوخ، زد معا، جاقوخ يلعبون معا، مجاقوخ يلعبون. قرؤن اتفاق أو يتفق، قرؤن اتفاق، قرؤن اتفاق. دتخ، دتخ واقفين فيه، موجودين في حالة وقوف في مكان ما. دتخ. ر بواسطة ب، ر ور ور نفس الشيء بواسطة ب. طبعا هذا لما بيجي مع الأفعال. زرجوخرري الذي يلعبون به، زرجوخري، زرجوخري الذين يلعبون به. زجري كلهم، زجري كلهم. زرى الذي به مع الفعل الذي به مع الاسم ما التعجبية مع الصفة وخاصة مع زر داخر، زر آير، زر جحر، زر جقرر الذي به يلعبون. إذا منعيد الكلمات: أقاو، طابة، شاقو، أرض دار، زد جقوخ يلعبون معا، مجقوخ يلعبون، قرأ يتفق أو اتفاق، دتخ واقفين في، ر أو ر أو راء كسرة أو فتحة أو راء ياء مفتوحة بواسطة، إذا كان مع الفعل. زرجوخري الذين يلعبون به، زجري كلهم. زر مع الفعل بيكون الذي به، ومع الصفة أو الاسم بيكون ما التعجبية، ما التعجبية باللغة العربية. أما القواعد فنفس القواعد الدرس السابق. قواعد الدرس السابق معلش بنعيدها بما تبقى لدينا من وقت. شوخر، شوخر اللاحقة الفعلية أو الاسمية، مثل كلمة الذي باللغة العربية يربط كلمة بكلمة ثانية موجودة في جملة ثانية، أو اللي يربط اسم باسم أو جملة بجملة أو فعل بفعل. هدول هن مثلا الآر، تشالر، هدول لازم يجي وراهن بالتأكيد كلمة ثانية، ما بصير توقف عندها. تشالم، تشالم، تشالو، تشالو. مثلا خاتم تشالخر دتخ، خاتم الميم هون، الميم هون تشوخ، لاحقة اسمية أو فعلية. خاتم تشالخر، كمان خر، كمان لا، لاحقة اسمية. دتخ واقفين فيه. خاطر تشالم آغا قابزة. الأولاد ينظفون الحديقة أو البستان. أعزائي الطلاب، هنا ننتهي من هذا الدرس. أرجو أن تكونوا قد استفدتم من هذه الدروس، وأرجو أن تحفظوا الكلمات والقواعد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.